لو عندي كيس مكرونة وورك فرخة هتعملي أكلة سهلة وبسيطة. لو مستعجلة هتخلصيها في نص ساعة. السلام عليكم ورحمة الله. أنا غادة عرابي، دي قناتي قناة الستات في مصر. معنا ورك الفرخة هنبدأ نخليه من العظم. أول حاجة طبعا قبل أي حاجة هنغسله كويس بالليمون، نصفيه كويس من المية. بعد كده هنبدأ زي ما احنا شايفين كده هنخلي الورك بتاعنا. الأكلة دي ممكن تعمليها بورك فرخة أو ممكن تعمليها بالبانيه. ربع كيلو بانيه كفاية قوي. زي ما احنا شايفين هنخليها كويس من العظم. طبعا متاخدش مواعين خالص الأكلة دي ولا أي حاجة. زي ما احنا هنشوف هنقطعها بقى قطع صغيرة، نقطع الورك قطع صغيرة. ونكون بقى محضرين معانا طاسة على النار فيها زيت أو سمنة أو الاتنين مع بعض. أهم حاجة المادة الدهنية تكون كتير شوية، تكون سخنة جدا. نبدأ ننزل بالفراخ بتاعتنا عشان تاخد صدمة كويس. نبدأ بالتدريج نحط واحدة واحدة كده علشان ما تنزلش المية بتاعتها، عشان تدينا نتيجة حلوة، الفراخ يبقى طعمها طري وحلو. هتاخد بس صدمة كده يا دوبك، ما نقلبهاش إلا لما تاخد لون من تحت أبيض كده. نبدأ نقلب. خلاص هي كده اتشوحت معانا. هنبدأ نضيف معانا بصلاية ناعمة نقطعها ناعم، بصلاية واحدة بس نقطعها ناعم. هنبدأ نضيفها تقليبة بس كده، تشويحة، مش عايزينها تاخد لون ولا حاجة، يعني يا دوبك كده تتقلب معاها. بعد كده عندنا 2 طماطم هنقطعهم مكعبات صغيرة وهنضيفهم عليها زي ما احنا شايفين. برضو تقليبة بسيطة، هنشوح بس، مش عايزين اي حاجة ان هي تتهري مننا ولا حاجة، عشان يدينا طعم حلو. هنبدأ بقى نضيف البهارات بتاعتنا. معانا معلقة صغيرة بهارات فراخ، معانا مكعبين فاين فودز، ومعانا ملح وفلفل بسيط. منكترش الملح عشان احنا حاطين فاين فودز. في الوقت ده احنا بنسخن المية، عندنا تكون مية سخنة بتغلي، سواء في الكاتل او حلة على البوتاجاز، نكون مسخناها كويس جدا. هنضيف بقى المية بتاعتنا زي ما احنا شايفين. الأكلة بتاعتنا كلها في حاجة واحدة، مش هنحتاج مواعين ولا أي حاجة خالص. المكرونة هنسلقها في المية دي. ممكن تستخدمي بدل المية تستخدمي شوربة بس يبقى كده احنا نستغنى بقى عن الفاين فودز. وهتظبطي الملح كويس، يعني ممكن بدل المية شوربة، بس هي بالمية برضو طعمها تحفة، والفاين فودز هيخليها طعمها جميل. هنبدأ بقى نضيف حوالي 3 كوبايات مية. وبعدين نضيف بقى المكرونة بتاعتنا. أول ما تغلي هنضيف المكرونة بتاعتنا. هنلاقي لسه برضو لازم تكون المكرونة متغطية. هنبدأ نضيف شوية مية كمان مغلية. أهم حاجة إن احنا المية تكون سخنة جدا، مش هتاخد معانا وقت خالص. هنخليها على نار عالية. بعد كده أول ما تغلي هنخليها نهدي النار شوية وما نغطيهاش. هنسيبها كده هتستوي، هتبقى معانا زي الفل. أول ما تدخل في السوا معانا، يعني فاضل لها تكة كده زي ما بنقول، هنضيف بقى معانا المكون اللي احنا هنضيفه هيدي شكل حلو، وهيدي كمان طعم جميل، وكمان فايدة حلوة زي ما هنشوف كده مع بعض. معانا الفلفل الألوان، فلفل أحمر وأصفر، وممكن تحطي كمان بس أنا ما كانش عندي. تحطي فلفل رومي أخضر، بيدي برضو لون حلو، بيدي فايدة جميلة. احنا عارفين الفلفل الألوان غني جدا بفيتامين سي. فطبعا الأكلة دي كلها فوائد. ولادك يعني ياكلوا هيحبوها، لأنها فيها ألوان كتير، وفي نفس الوقت هتبقى مغذية بالنسبة لهم جدا. خلاص احنا قفلنا عليها. هنبدأ نضيف الزيتون. بعد ما نقفل هنضيف زيتون اسود. طبعا دي اضافة، يعني لو مش عايزة مش عندك خلاص مش مشكلة، بس طبعا بتدي طعم ولون وشكل حلو. كده تعتبر الاكلة كده، هوريكم كده تعتبر خلصت. يعني ممكن تغرفيها بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ممكن تعملي الاضافة اللي انا هعملها دي، ان احنا هنفضيها في طاجن، وهنبدأ نضيف عليها جبنة موتزاريلا ونحطها تحت الشواية. ممكن بدل جبنة موتزاريلا تضيفي طبقة بشاميل خفيفة، برضه هتدي نتيجة حلوة جدا. زي ما احنا شايفين الألوان تحفة. الولاد هيحبوها جدا، وكمان طعمها حلو. والفلفل طبعا احنا مش مسوينه قوي، فبيدي طعم حلو ولون حلو كمان. أكلة مغذية وخفيفة، تنفع للغدا وتنفع للعشاء، وكمان مش مكلفة خالص. زي ما قلنا ممكن ورك الفرخة واحد، أو ممكن لو عايزة تزودي الكمية ممكن تعمليها بالفراخ البانيه، برضو بالصدور هتبقى حلوة جدا زي ما احنا شايفين. أتمنى لو عجبك الفيديو تعملي لايك، ولو لسه ما اشتركتش في القناة تشتركي وتفعلي الجرس على علامة الكل عشان يوصلك كل جديد. زي ما احنا شايفين كده جميلة
ما خدتش وقت خالص، يعني يا دوبك نص ساعة، أقل كمان من نص ساعة تكون جاهزة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.